أيامها ما كنا نقفي ولا مهرجان، وب25 ليرة كنا نقعد أول صف. اليوم الثقافة والفن بدهم الليرة ترجع تحكي. مع بطاقة لبناني من بنك عودة استفيد من عروضات خاصة بالأماكن السياحية والترفيهية، وخلي الليرة ترجع تحكي.